يو الدراري، مرحبا بكم في la troisième épisode في la chaîne محسن économie، في ثالث حلقة في la comptabilité analytique. من بعد ما درنا الحلقة الاولى عرفنا فاش داير la comptabilité analytique، شنو هما les caractères، شنو هما les objectifs. الحلقة الثانية اللي عرفنا كيفاش نحسبوا les charges ديال la comptabilité analytique. فاليوم هاد الحلقة غنديرو واحد chapitre جديد اللي سميتو tableau de répartition. فهاد tableau de répartition فهو اول سؤال كيحط لك في l'examen، فكيقول لك établir tableau de répartition secondaire ولا établir tableau de répartition primaire. عندك جوج ال secondaire على حساب ال prof ديالك. فكاين اللي كيعطيك déjà tableau de répartition secondaire، فانت كتحسب ليه غير l'unité de frais. فحنا كل prof كيخدم، حنا غنخدمو من الاول وحنا غاديين، فهمتي؟ يعني الا كنتي انت من الاول غتبع، كنتي ما عندكش كتخدم direct secondaire، يعني خصك غتزيد هادشي غير افاده لك. المهم، فقبل ما ندخلو لل tableau de répartition خصنا نعرفو deux types ديال les charges اللي كاينين في comptabilité analytique. فكاينين les charges directes. كيفاش les charges directes؟ فمثلا انا باغي نحسب واحد ال coût d'achat. هاد ال coût d'achat مثلا غنشرح لكم les charges directes وندوز لكم l'exemple. La charge directe كنقول لك كنقدر نحسبها بلا intermédiaire، نقدر ن affecter ها direct. بحال مثلا في ال coût d'achat عندي واحد la matière première، شي 50 كيلو ديال la matière première شريتها بثمن 10 دراهم، 500 درهم تقريبا. هاد 500 درهم direct غندخلها في les charges وغتكون charge directe، حيت باينة شريتي السلعة ها شحال من كيلو، ها شحال ديال la quantité، وكنحسبوها كتحسب لينا زادت، ياك؟ ندوزو l'exemple اخر اللي هو مثلا نتايا كت produire، كدير la production فواحد l'atelier fabrication. فكاين مثلا شي واحد تي monter ليك شي main d'œuvre، تي monter ليك شي main d'œuvre كيدير شي حاجه. المهم هذوك واخا كاين les machines ما كان كيكونوا les main d'œuvre، شي واحد responsable على ديك ال machine هكذا، ياك؟ هذاك تا هو كنخلصو حنا الساعة. مثلا تدير لي واحد الثمن الساعة، فهداك ال salaire ديالو كنحسبوه حنا charge directe ماشي indirecte. ما نقدروش نقولوا غن affecter وها، انتوما ملي غندوز ل charge indirecte تعرفوا الفرق. فيعني هادو direct كنعرفوهم حنايا. هاد مثلا ال main d'œuvre ما داخل ليا في production، l'achat فين غتكون داخله مثلا في ال coût d'achat. مثلا عاوتاني نزيدكم exemple اخر، نزيدو حنا نمشيو لل coût de revient. ال coût de revient هو ملي كنبيعو السلعة. فملي كتباع السلعة، هذيك السلعة اللي كتباع، ياك؟ قبل ما نبيعها انا كنكون حاسب ليها شحال طلعت عليا، شحال طلعت عليا انا كنكون عارفه في ال coût de revient غندخلها direct. ما نقولش لا عندي واحد شوية production، عندي واحد شوية في ال coût d'achat، لا، هذيك direct كندخل في ال coût de revient. ندوز دابا les charges indirectes. كيفاش les charges indirectes؟ Les charges indirectes انا ما نقدرش ندخلهم directement، خصني شي intermédiaire باش ن affecter هم. كيفاش؟ دابا مثلا حنا الشركة كتخدم عندنا ب l'électricité، بالضوء. انا ما عارفش، ما كنجينيش ورقة ديال الضوء كيقول لك راه جاتك 50,000، فديك غنديرها في l'achat، 200,000 غنديروها سي في ال production، و70,000 غنديروها في coût de revient. لا، ما كتقولش لك بحال هكا. كتجيك ورقة الضوء كتقول لك انا الضوء كامل اللي استهلكتي في الشهر. يعني حنا ما نقدروش في charges locatives تاهما، انا كاين الشركة كاملة بواحد القدر ديال المال، ما كنقولش لك لا راه كاين ديك البلاصة ديال ال production قد قدا، ولا كاين ديك البلاصة اللي كنحط فيها السلعة ديال l'achat قد قدا، وداك السلعة اللي صافي تصاوبات وغادا تخرج هي. لا لا، داك كنكري بثمن وانا ما كنكونش عارف شحال غنحط. داكشي علاش كيخاصني واحد ال tableau de répartition. يعني انا باش نعرف les charges indirectes كيكون خاصني نصاوب واحد ال tableau de répartition. هادشي علاش غنبداو اول درس او ثاني chapitre les tableaux de répartition. فال tableau de répartition مقسوم على جوج، مقسوم على ال centres principaux وال centres auxiliaires. فال centres principaux هما les approvisionnements اللي كندخلوها في coût d'achat، هما دوك تقريبا les charges indirectes اللي كندخلو في coût d'achat. ال production، les charges indirectes اللي كندخلو في coût de production. و distribution هما les charges indirectes اللي كندخلو في coût de revient، ياك؟ هادو هما les centres principaux، ثلاثة كاينين. وكاينين في l'auxiliaire كاينين جوج، كاين l'entretien، administration. فهاد centres auxiliaires غير كيعاونونا باش نحسبو les centres principaux، باش نوصلو ل TRS، tableau de répartition sans compteur. هادو فقط هادشي اللي كاين. فغندوزو فباش نحسب انايا ال tableau de répartition ندوز على ثلاثة المراحل: la répartition primaire و la répartition secondaire وال coût unité d'œuvre. هذا هو اللي خاصني انا، خاصني غير داك ال coût unité d'œuvre. اش كيعني داك ال coût unité d'œuvre؟ هو ال nombre d'unités d'œuvre. هذوك هما اللي كنحسب، هما les charges indirectes اللي كنحط انا في داك الطابلو ديال ال coût d'achat مثلا، ال coût de production وال coût de revient، ياك؟ فحنا نشرحو هاد les trois étapes، كيفاش غنوصلو CUO، coût unité d'œuvre، ان شاء الله في هاد الحلقه. وان شاء الله الحلقة الجاية باش نبداو ال coût d'achat، ومن نهار غنديرو l'inventaire وغنبقاو نساليو دغيا comptabilité analytique، وغنخدمو بزاف ديال التمارين و les lives. واللي عنده شي استفسار خليه في commentaire، حيت بنتو اليوم ما كتكومونتيوش، كتبقاو ما كتكومونتيوش كاع، كتبقاو كتفرجوا. فهاد la répartition primaire اش كندير؟ قال لك هادوك les charges indirectes اللي عندي، مثلا الكرا، الضو، l'entretien et réparation، تنقسمهم على les sections principaux و les auxiliaires. كنقسمهم انايا في اول حاجة في ال primaire بغا كنقسم، ما كندير والو. كيكون عندي ثلاثة الاشكال: يا كيكون عندي الاشكال pourcentage 20%، 30% وكذا، يكون conséquence 0.1، 0.2، 0.8 وما الى ذلك، ولا كيكون عندي بحال واحد ال partage proportionnel، 1 ل4، 1 ل8. المهم الا كانت داكشي على ال total ماشي مشكل، داكشي ما ساهل. ف la répartition primaire ما كاين مسهل منها، راه كتشد وكتقسم، وغالبا ما كتحطش، كيبداو كيعطيوكم هما le taux primaire، كيقول لك دير ليا secondaire، هي فاش شوية الخدمه. فهذا واحد l'exemple. فهانتوما كيما كتشوفوا هنايا، هادو هما les charges indirectes اللي عندنا، اللي عند الشركه. مثلا شركة شو اسميتها، عندهم fournitures consommables، الكرا، l'entretien et réparation، عندهم deux fois les charges ديال personnel. هادو كاملين عندهم les charges، عندهم charges indirectes، ماشي سوقنا حنا. سوقنا ان خصنا نخرجوا واحد le taux primaire من هاد الجدول. فهاد 1500 مثلا اش كندير؟ كنضربها في 15%، كنحط ال montant ديالها هنا، ها هي فعطاتني 225. عاوتاني ضربتها في 15%، الثاني 225. فهاد 1500 قسمت على هاد les sections، ها هي section principale و l'auxiliaire، فقسمت على كاع داكشي اللي كاين فيها. فهنا اللي كيقول لي فين هي section production، فمثلا atelier A B، مثلا atelier A هي atelier de fabrication، atelier B اللي كيديرو فيها montage، فهمتي؟ كيمونطيو فيها كذا. تقدر تلقى اتولي وحده، تقدر تلقى حتى ثلاثه، ماشي مشكل، داكشي كيبقى خدمة وحده وصافي. ففي charges locatives ها هي 2000 ضربناها في 0.15، وعاوتاني 2000 0.3، عاوتاني 2000 0.3. فملي كتجي تحسب كتلقى ان هذا هنا ما كتساوي 100%، وهنا غتساوي لينا 1، وهنا غتساوي لنا 10 على 10، فهمتي؟ هاد ال montant كامل كيتقسم. المهم فكان كما قلنا ها هو داكشي التخراج. فصافي حنا ضربنا داكشي direct، خرج لينا، فعطانا ها هو. هذا هو اللي كنبغيو حنا، هذا le taux primaire. هنا كنديرو هداك ال montant ديال les charges indirectes، كنجمعوه كنحطوه هنايا، واخا ما عندناش الخدمة به. كنشوفو l'administration، هادو هما اللي خاصين من هنا، من section auxiliaire principale. هادو هما المهمين، هادو هما الضروريين، حيت هما اللي كنخدم بهم انا les taux secondaires. هذا هو باش نخرج لي انايا les secondaires. اش كنبغي في le secondaire؟ كنبغي ال section principale، ولكن باش نخرجها خاصني ضروري ال auxiliaire. هادشي اللي كاين كنحتاج. فصافي حنا جمعنا هنايا، جمعنا من هنا 225 زائد 350 زائد 400 زائد 1000 زائد 600 زائد 450 زائد 200، عطاتني 3225. عاوتاني هنا درنا نفس العملية وهنا نفس العملية، فعطانا les taux primaires بحال هكا. فندوزو la répartition secondaire. فهادي هي اللي غالبا تتحط لكم direct، كيحط لك كيقول لك établir les répartitions secondaires وعطيني les lots، فكيحط لكم واحد التمرين باش نتوما ما كيعطيوكمش la TRS simple، كيعطيوكم غالبا réciproque. فاحنا قلنا غنشرحو كلشي في ال simple، نهضرو لكم على اسهل حاجه. فما كنديرو حنا والو في ال simple sauf que تنديرو النشر. فقلنا la répartition secondaire كتقسم على جوج tableau de répartition، كاين simple وكاين واحد réciproque، غندوزوني من بعد. المهم دابا نشوفو ال simple كي كيدار. فهو l'exemple هنا قالك ها هو عاطيني هنايا l'administration et l'entretien. شنو هنا كنشوف اش عندي، كيقول لك هنا راه 10% ياك ديال l'administration. حنا عندنا le montant ديال l'administration هو 3225، ما كندير والو، هاد 3225 تنضربها ب 10% وتنحط ال montant، عاود كتعطيني 322.5. عاوتاني كندير 3225 fois 30% كتعطيني 967.5، وكنبقى غادي حتى كنسالي هادو. عاوتاني كندوز هنا قالك l'entretien هنا ساهل، كندير 40% fois 925 عطاتني 370. عاوتاني هادي فيها fois هادي، عاوتاني هادي fois هادي، هادي fois هادي حتى كنكمل ياك. ملي كنسالي هذا هو اللي كنكون انا محتاجو، ها هو هذا ربعة، هذا ربعة، هذا كنكون محتاج la section principale. هاد هادشي التمامة كاملة عندي tableau répartition كاملين باش ناخد la section principale. فاش كتعني la section principale؟ فكتقول لك ها انت راه ال montant اللي خصنا في l'achat هو 3892.5 مثلا درهم. هذا هو اللي كنقلب عليه انا من اللي بدات les tableaux répartition، حيت ما يمكنش انا نعرف شحال خص ندير بالضبط. هذا غير ضروري، شوف هنا ضروري خاص كنديرو هاد la table répartition ضروري. هي كتعطيك كاين بعض الاساتذة بحال حسين احسان كتعطيك هاد les montants دابا كتعطيهم لك، كتقول لك يلا خرج ليا ال NI او CI ودوز ليا ال code 10 code l'inventaire وداكشي. كاين اللي كيقول لك لا، كيعطيك ما كيعطيكش هذا، هو اش كيعطيك، وهذا اللي غندوزو ليه دابا اللي سميتو ال réciproque. فهاد ال réciproque شوية باش نصب على داكشي الاخر، كمان ديما غالطين في l'exemple. فهاد ال réciproque ديما كيتحط، الا ما كانتش كتعطيك هذاك ال montant فديما غتلقى انت هذا، غتلقى هاد الجدول. علاش كاين كنلقى هنايا 5% مثلا، هنا 15%، المهم ماشي مشكل، حنا عندنا هذا. فال réciproque اش كيقول لك؟ كيقول لك لا انا ماشي ساهل بحال ال simple جا بدا تضرب ليا. فانا كنقول لك الا بغيتي السي هاد تخدم بهاد les montants فخاصك هنايا مثلا administration plus 5 باش هنا l'administration كتقول لك ال montant اللي غنضربو في هذا 40% و 20% و 10% ياك، هو l'administration plus 5% ديال l'entretien. ولا بغيتي تضرب في هاد 35، هذا هو ال montant اللي غنضربو حنا، هو هذا هنا هو هذا. الا بغيتي هاد ال montant هذا شحال، فكتقول لك هو l'entretien plus 15% ديال l'administration. لما تكون ديك السبعة بحال كتجيك ساهله، ولكن ماشي 15% ديال هاد مثلا هنا خصني 15% ديال l'administration، ماشي 15% ديال 2000، 15% وديال هاد ال montant اللي كاين هنايا اللي حنا اصلا ما عارفوش. ملي كيعطيوها بحال هكا كنديرو حنا نظمه نقولو راه X راه هي ال total ديال l'administration ياك après la répartition secondaire، يعني تعادلنا répartition secondaire، يعني فاش غنضربو 2000 وغنلقاو ديك 5 فوق هاديك وغنزيدوها، هاديك هي X. و Y راه هي le total ديال l'entretien après la répartition. فكنديرو واحد النظمه، ها انت كدير X هو l'administration اش كيساوي لنا 2000 زائد شحال، زائد 5% ديال اش، ديال l'entretien. ها هي l'administration كيساوي 2000. زائد اش l'administration تساوي 2000 زائد 5% ديال l'entretien، ياك؟ هاي كتبنا هنا. وهنا كتقول لك y اش غتساوي؟ l'entretien هي y اش غتساوي؟ كتساوي لنا 1500 زائد 15% ديال x. x هي l'administration، 15% ديال l'administration. ملي كتوصل لهاد النسبة كتعرفها في الخدمة كتبقى ساهلة. انا مبغيتش نكتب لكم ونبقى نشرح، نكتبو في دقة وغادي نشرح. فتقدر هي تعوض y هنا، تعوض y في x او تعوض x في y. فحنا اختارنا ان نعوضو y في x. فنبداو على بركة الله. ف x اش كتساوي لنا؟ 2000، ياك، زائد اش 5%، كتبقى 5%، 5% fois اش؟ fois y. y هي هادي، غندير بين قوسين وغنشد هادي وغنكوبيها، ياك. فهنا ما بقاوش عندي جوج مجاهيل، ولا عندي غير مجهول واحد اللي هو x. فهنا غنديرو واحد العملية ديال النشر بسيطة، ياك. يلا معايا 5% fois 1500 بشحال؟ عطاتنا 75، ياك، زائد 5% في 15% فهي 0.75، 0.75% ديالاش؟ ديال x. نديو المجهول عن المجهول والارقام غيبقاو بعضياتهم. ندوزو ف x هنا غتولي ناقص اش؟ ناقص هاد 0.75 كتساوي لينا اش؟ كتساوي لنا 2075. فهنا اش غنديرو؟ نكملو هنا لتحت. فهنا واحد، هنا كنعتبروها 100%، يعني غتبقى لينا هنا 99.25% ديال اش؟ ديال x مقسوم كتساوي لينا 2075. فهنا اللي كانت الفوق كتهبط لتحت، يعني الا كانت ضرب كترجع قسمه، فغادي نولي 2075 على 99% 25. كتبنا x كتساوي 2090.68. هنا فهمتي، حيت بريما غنخليو هذيك غنديرو ليه شي قيمة تقريبية. فهاد 6 فيه المنتصف، إذا ما غتكون هنا 2091. donc حنا فاش لقينا دابا x، إذا مع y غنعوضو غير في y. فهادي هنا بانت لينا القضية ياك déduire. غنجيبو هادي فهاد x وهي 2091، وهادي اش كتساوي هنا؟ 1815، لا 1814.65 اللي كنديروها قيمة تقريبية 1815. فهذا هو كيفاش كنخرجو. خصني ندير لكم شحال ثانية. فهنا غنحطو ما غنحطوش 2091، راه غنحطو moins 2091. علاش؟ حيت قلنا l'administration اش كتساوي 2000 plus 5% ديال l'entretien، ياك؟ فإلا قلنا 2000 plus 5% ديال l'entretien، إذا خص هنا تكون moins، هاديك كتساوي zéro، ياك؟ فهنا غتكون هنا 91، أما هنا غتكون moins 1815، هنا باش هادي تساوي zéro هنا. ولكن مني كان دابا صافي نساليو، هنا غتكون تقريبا 315. فهنا فهاد 2091 اللي غنبغيو نقسمو على هادو، ياك؟ فما غندابوش بالناقص، غنخليوها موجبة، حيت تقريبا هنا ديك 15% راه هي 2091 fois 15%، وغنبقى غادي 2091 fois 40%، 2091 fois 20%، وحنا غاديين. بلا ما نبقى نحسب هادو تيهم تحسبوهم نتوما الا بغيتو تأكدو. ف direct حسبت les totaux secondaires، فهما هادو les totaux secondaires. هنا وصلنا لل tableau secondaire، ملي كتوصل صافي ساليتي répartition secondaire، وصلنا لل tableau secondaire. فنقول لكم اش غنديرو من ال tableau secondaire وغنساليو الفيديو باش غدا ان شاء الله نبداو les coûts de produit. فجينا بواحد l'exemple هاك باش نشرحو، حيت هنا انت ملي كتوصل كتلقى هادو عاطينهم لك هاد الخانة عندك، انت اش خاصك تعمر؟ خاصك تعمر هاد الخانات باش يلاه نبداو نعمرو ديك الساعة ليكم. فانت ديك الساعة كتكون جبتي معاك les charges indirectes ديال la section principale، فكتبقى لينا حنا غير nombre d'unités d'œuvre و coût d'unité d'œuvre. فقال لك هنا، فهنا اش كنحطو؟ هنا ما تنخدموش حنا من عندنا، كاينين غير المعطيات. فهنا une section هادي approvisionnement، فقال لك kilogramme de matière première acheté، يعني خاصك تمشي l'achat باش تلقى هنا acheté، خاصك تمشي l'achat، ياك؟ شحال شرينا اخويا؟ شرينا 4000، تنجيو هنا كنحطو 4000 4000. هنا قال لك les heures de machine، فهنا كاين اتولي 1 اتولي 2، خصني نمشي لل machine. مثلا قال لك main d'œuvre، اي حاجه قال لك تمشي انت للمعطيات. قال لك 4040 ساعه بالنسبه لاتولي 1، هنا غندير 4040 ساعه، وفي الاتولي 2 غندير 6092. هنا كاينه واحد شويه الخدمه في la vente، فقال لك 100 درهم ديال ال chiffre d'affaires، اي ان كل 100 درهم كتساوي لينا واحد في ال NIO، كتساوي لنا واحد nombre. يعني اش غندير؟ ندير هنا 5000 fois 160، ياك؟ شحال غتعطينا؟ fois 160 كتعطينا c'est 800,000. اللي فين تكتب 800,000، ياك؟ فحنا ما نقدروش نحطو هنا 800,000، فقال لك كل 100 كتساوي لنا واحد، يعني غنقسموها على 100. شحال غتعطينا؟ غتعطينا 8000. 8000 غنجيو نكتبوها هنا. فهنا ال CIO راه ساهل، قال لك انا ما تحتاجنيش كاع باش كاع ما تحتاج تحفظني، فانا فقط شد ليا هاد ال taux secondaire قسمها على 4000، غتعطيك هنايا واحد ال coût واحد الثمن. فهنا 10471 غنقسموها نكتبوها هنا 10000، هادي pour CIO واحد، CIO واحد غتساوي لينا CIO واحد غتساوي لينا 10471 على 4000، عطاتني 2.61. غنكتب 2.61، 2.61. هنا حتى هنا غنكتب 2.61. إذا فقاعدة ديال CIO، CIO القاعدة ديالو شنو هي؟ هي total secondaire. ولا كنكتبو حنا مثلا نكتبو تساوي، حتى ما كتبقاش total secondaire، كنسميوها section approvisionnement. ملي كيساليو les sections كتبقاو section principale. فهنا غنكتبو section على ال NIO كتساوي لينا section، مثلا الاولى في section approvisionnement، غنديرو هنا section approvisionnement على CIO على NIO ياك ديال l'approvisionnement. هنا كون مشينا l'atelier 1 غنديرو section atelier 1 على NIO ديال l'atelier 1. فهنا غنديرو نخليوها section على NIO، يعني نمشي لي section approvisionnement، غندير section approvisionnement على nombre d'unités d'œuvre ديال l'approvisionnement. مشيتي لي section distribution غندير عليا ال nombre d'unités d'œuvre ديال section distribution. نتمنى تكونوا فهمتوا. اللي عنده شي حاجة بغا يفهم كتاب فيقولها، نقدروا نديرو ديك الساعة واحد ال live فيسبوك نشرحو، حيت لما ما قلتوش وبقيتو ساكتين فانا غنبقى غير نزيد ن accélérer. فغدا ان شاء الله الا كانت شي حاجة وغنديرو شي live قبل ما نبدا ليكم ياك. ما كانت شي حاجة كلشي فاهم وغادي مزيان، ديك الساعة غندير ليكم باش نزيدو ن accélérer ونكملو la comptabilité analytique، نشوفو شنو هو الموديل اللي عندكم. عاوتاني كاين اللي كيقول marketing، كاين اللي كيقول باغي la comptabilité générale، كاين اللي كيقول لك باغي comptabilité des sociétés. هو ما فهمتش انا مثلا SK ديال la société، ولكن ماشي مشكل. نتمنى تفهموا. تشاو.